0. صفر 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 للتاريخ، لكبرياء العرب، لكبرياء العرب ولأحلام تحولت إلى أرض الواقع. الله يا مغرب، الله، الله يا مغرب، الله، الله يا مغرب، مغرب العروبة بين الأمم، مغرب التاريخ، مغرب الإنجاز، مغرب التاريخ. مستحيل مستحيل مستحيل، والمستحيل ليس مغاربيا، المستحيل ليس مغاربيا. مبروك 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 للمنتخب المغربي ولجماهير المغرب وللجماهير العربية في كل مكان. هذا الإنجاز وهذا التاريخ هي دموع الحزن يا كريستيانو، هي دموع الحزن يا أسطورة، لكننا نرقص فرحا، نبكي فرحا بهذا التأهل التاريخي إلى نصف النهائي، إلى نصف النهائي، إلى كبار العالم، إلى مربع الذهب. يا مغرب يا ذهب، يا مغرب يا ذهب. مبروك علينا، مبروك علينا، وديما المغرب، ديما ديما المغرب، ديما. ما شاء الله تبارك الله عليكم، ما شاء الله تبارك الله عليكم. ألف مبروك لكل العرب في كل مكان، ألف مبروك للمغرب. نصف نهائي العالم، نصف نهائي العالم، ولك أن تتخيل، لك أن تتخيل العرب في نصف نهائي العالم هنا في قطر في مونديال العرب. الكرة بتتكلم عربي، الكرة بتتكلم عربي، والمغرب الآن إلى الدور نصف النهائي. مبروك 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 لكل العرب في كل مكان، هذه الفرحة وهذا الانتصار الكبير. hard luck المنتخب البرتغالي. موعدنا نصف نهائي للتاريخ مع المنتخب المغربي في الدور القادم، بانتظار الفائز من انجلترا واسبا او فرنسا. ولياتي من ياتي، ولياتي من ياتي. حياك الله، حياك الله يا مبابي، حياك الله يا هاري كين. الى اللقاء بالصوت والصورة، الى الزميل خالد جاسم وضيوفه في المجلس. الى اللقاء. مرحبا بكم من جديد. عز الدين وناحي وسفيان بوفال، باش تختار تكلم بوفال. ديروني بحال en français s'il te plaît. لو سمحت، سأحاول بالعربية. اليوم ماشي العربية بالدارجة. اليوم بحال اللي قلت لك في l'Afrique match واعر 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 و qualification في التاريخ. والحمد لله، الحمد لله، نشكروا كل شيء الجمهور المغربي اليوم معنا كيحتونا الفرصة باش نربحوا هذا الماتش، والحمد لله. هادشي ما فكرناش من بدينا ال coupe du monde، ولكن كلشي اللي كيجينا خدمنا بزاف عليها. وحنا فرحانين، ودابا باقي القدام ان شاء الله. درنا شي حاجه. هذا هو السؤال اللي كان الوالد دائما يقول لنا ما درنا والو، الان درنا انجاز اكثر من رائع. كيف قلت قبل في الماتش اللي فات حققنا déjà واحد، دخلنا للتاريخ، حيت ال génération اللي كانوا قبل منا وصلوا غير ال huitième finale، حنا دزنا ال quart finale. دابا درنا واحد الحاجة اللي حنا راسنا اللي درناها في l'Afrique، يعني دزنا ال demi-finale ان شاء الله. دابا غادي نفرحوا كيف تنقول ديما، غادي نفرحوا اليوم مع عائلاتنا، وان شاء الله من غدا غادي نبريباريو prochain match، حيت عارفين باللي كيف قلت شحال من مرة ملي جيت لقطر عندنا واحد génération ان شاء الله اللي نقدروا نديروا نحققوا واحد الحلم، نحققوا نديروا شي حاجة كبيره. وان شاء الله تنشكروا كاع الجمهور، كنشكروا الشعب ديالنا، تنشكروا الشعب العربي و toute l'Afrique، حنا عارفينهم derrière nous، donc الحمد لله. ملي كنقولوا نقدروا نديروا شي حاجة كبيره، واش نقدروا نقولوا المغرب بطل ديال كاس العالم؟ وحنا دابا لعبنا كلشي les grandes équipes، كنخافوا غير من الله، كنخافوا غير من الله، وان شاء الله اللي جا بسم الله، وباقي القدام ان شاء الله. تنمشيو étape par étape، تنمشيو match par match. اليوم بريبارينا مزيان هذا الماتش ان شاء الله، ربحناه، دزنا دابا ال demi-finale، غادي نبريباريو عاوتاني الماتش الجاي، وان شاء الله ندوزو finale، غادي نبريباريو ال finale تا هو. المهم l'objectif كان ديالي انا بعدا كاين personnellement هو فاش جيت ال Coupe du Monde نبقى حتى 18 في الشهر، واليوم غادي نبقى حتى 18 في الشهر. شكرا، merci beaucoup. الله الوطن الملك. merci beaucoup، merci beaucoup. عودة اليكم في الاستوديو بعد هذه الفرحة العارمه.